صباح الخير شباب، تحياتي. شلونكم؟ شلون صحتكم؟ من يشترك لايك الفيديو يصل له كل شي جديد. محدثكم عاشق الطير. قاعد بالسطح هسه وكان تحط علينا هاي الفرخة. هاي شوفوها، ما ادري منين جت وحطت، ميتة من الجوع. ها شوفوها، ندبي لها اكيد خطية. هاي شوفوها، ميتة من الجوع. انت ما تعرف تاكل، صغيرة. هاي شوفوها، غريبة وصغيرونة والجوع باع شو مسوي بيها. ويلي ويلي. نبرجها لو بيد الزمن لان هي مو مال شو اسمه. هاي ايش باقي بيها، ميتة من الجوع، منقارها عوج. يابا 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 يابا، نزوب لمن عجزانة. ندبها هنا، ندبي لها اكل. هاي شوفوها، شوي الكاميرا غوشت. في النهاية ميتة من الجوع والعطش. هاي قاعد بالسطح وشمرت نفسها. هاي مهم سجلنا فقرة صيد اليوم. ما اعرف منين جتي منين ولا ادري بيه. قاعد بالسطح وشمرت نفس. هاي الصبح تخابطت طيورنا، ويا طيور خابطت والله طيور قوية. اخذت طيورنا، اخذت معهن 6 بس لا الطيور ما حطت، كلها رجعت. هاي طيورنا كلها كاملة، بس اهم شي تخابطت. اهم شي الطيور مالتنا تخابطت احسن. اهم شي المخابط. كيفت انا ارتاحت من تخابطت، لان شنو الطير ما يحس ويصير ذكي الا يتخابط. بالمخابط تعرفه طيرك قوي لو لا. لا الحمد لله والشكر دور قوية. البصراوي ذاك والكربلائي، وعدنا هاي الرمانية خابطت، وعدنا هاي المشجرة، وعدنا ذيك الباكستانية هماتين خابطت. يعني راحن وياهن، مو ما راحن بس بالعالي ورجعن. طيورة حطت هن ظلن فوق ورجعن، ما يخالف. اهم شي مخابط. يعني هاي فقرة صيد اليوم لعيونكم الغوالي. بس تعبانة، ما ادري وين كانت نايمة بالشول، ما اعرف شو واحد شمرت نفسها. يلا عيني حقطع ان شاء الله، واذا اكو شي جديد ان شاء الله من نهار الليل هم نضيفه. تحياتنا لكم حبايبي. السلام عليكم. رجعنا لكم وهسه الساعة بالثنتين وربع. صعدت فوق دابوا على الطيور، وشوفوا منو راجع لنا. ركزوا زين، الزازلة مالتنا الاول باحة راحت، يابا رجعت هياتها ما شاء الله. هياتها شوفوها، خلنا نرجع الزوم. هاي شوفوها
هاي الزاجلة مالتنا رجعت، صار يومين وهسه رجعت واقفة بباب البرج البطلة. هاي شوفوها، هاي الزاجلة مالتنا رجعت لعيونكم حبايبي. نفتح على البرج. عافية عافية البطلة، عافية عافية البطلة. رجعها البيضات مالتها خطية، جاية على البيضة مالتها. اوه مي ما عدهن اويلي. طبعا اللي الصبح عدهن مي. شنو هاي؟ لا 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 لا، صبرا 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 صبرا. روح نكله روح نكله روح نكله روح نكله روحا. عوفن المي عوفن المي هسه عوفن المي عوفن المي. يلا عيني حقطع ان شاء الله وارجع لكم العصر. يلا تحياتي. السلام عليكم شباب، ورجعنا لكم هسه الساعة 7 العصر. ماكو شي، طببنا الحمر بس. الصبح قلنا هاي الفرخة صدناها، الزغيرة، والزاجلة مالتنا الحمراء رجعت. هو احلى شي هي الزاجلة مالتنا رجعت. هاي الفرخة قمنا نخرجها قامت تصعد تنزل. اراويكم الزاجلة، اراويكم اياها البطلة. هاي الزاجلة البطلة شوفوها. هاي شوفوها 3 ايام ما شاء الله ورجعت. هاي شوفوها ما شاء الله، هم حلوة جميلة كلش. جتي لقيتها بالباب هنا واقفة، هالبيضات مالتها. هاي الحمد لله والشكر، والله عوضنا. هل ترجع البيضات الخطية. دور ما بين شي كاملات، ما عندنا شي. البصلات بعدنا حابسيهن، لا ما يزوجن، يعني مو يزوجن انه يطورد عليها مثلا او تبيض يلا طلعها. لان بس اطلعها من الخانه مالتن هم ترجع لهذا الكربلائي. كربلائي مصيبه. الفرخه اللي صدناها الصبح اليوم طلعت مال جوارينا. خابرته قلت له هيك وهيك لزم الطيره صغيرونه فرخه. قال لي مالتي هاي كنت فاتحها بالدشر. المهم اعطيناها اياه. ما كنا حابسيه بالخانه، هم اكل ومي خطيه من في سبيل الله. المهم طيرناها اليه. بس احسن يعني احسن خبر هو رجعت الزاجله 3 ايام ما شاء الله، وبالصيف وترجع فد شي يعني. هاي الحمد لله والشكر. ما مشترك يشترك لك الفيديو، يصل لك كل شي جديد وحدك وعاشق.
اشتركوا يعني اهم شيء اللايكات اخوان على مود نستمر وياكم بالفيديو. لايكات نريد من عندكم لايكات، يعني مو بس تعليق ومشاهدة، لايك وياها فدوى قلبكم. انا ادريكم ما تقصرون انتم، والله ما تقصرون، ودعمكم هذا يعني هو دا يفيدني ودا يطور لي القناة، والمشتركين دا يزيدون عندي، وكلها بجهودكم طبعا، مشاهداتكم، مشاركاتكم للفيديو. انا اشكركم يعني شكرا جزيلا، هواية يعني اشكركم، ممنون لكم، واريدكم توصلوني لل1000. يا طبعا انتم قدها وقدود، توصلوني لل1000. ما تقصرون. انا اشوف لكم الطيور مالتنا، ولو شايفين انتم بس احسن عن قرب. هذا ظل بلاي طيرة خطية. هذا البصراوي جوازاق، هذا مخلف بعده. الكربلاء يحوص يدور له على طيرة. هاي الزاجلة جماعة الزواج اللي يحبون الزواج. هاي الزاجلة البيضة الفرخة كانت هسه صارت مخلفة، شوفوها. وهذاك اخوها الأراج. انا اعطيكم زوم تشوفوه، اللي يحبون الزواج، متابعين الزواج الحبايبي. راح نوصل نهاية الفيديو اليوم، نهاية النهار، ما ظل شي، راح تغيب الشمس، وربع ساعة منا ربع ساعة تغيب الشمس. إذا اكو شي جديد ننزل لكم، وإذا ماكو شي جديد ها هي إن شاء الله يوم جديد، وإن شاء الله اكو صيد باكر عقبه إن شاء الله ننزل لكم. تحياتي لكم، واشتركوا بالقناة، وأهم شي اللايكات والمشاهدات إخوان. اليوم إن شاء الله لايكاتكم أريدها تصعد. خوش حبايبي، ممنون لكم. يلا تحياتي، راح نودعكم وإن شاء الله باكر لنا لقاء بإذن الله. هذا الجميل الحلو، بس وقت يلوت ما أدري، بس يلعب ويوقف لي فوق، بس شو وقت يلوت ما أدري. هذا هو ذاك مصيبة ذاك. يلا عيني حقطع، وإن شاء الله باكر وياكم. أتمنى لكم الصحة والسلامة يا ربي، لكم لعوائلكم ولأهلكم يا ربي، وخليك بالبيت. تحياتي لكم، مع السلامة.